السلام عليكم. ان شاء الله ما يرد علي. حبيب، بلا زحمه، اريد ازين. بالسرعة حبيبي. زين صديقي، شوكت اجيك؟ سراي شوكت؟ رقمك للسكرتير واحنا نتواصل وياك. زين اخوي، انت ليش جاي تحكي وياي هيك؟ انت بدات كيف الحكي؟ اطلع برا، اطلع برا. بيك عمو. اطلع برا، لا تدوخ، اطلع برا. يما، اعطيني، خل اضم لك اياها من تحت ازطيك. اي، هاك يما. عافية ابني، عافية. عثمان. ها يما، خير، شكو، شو تريدين؟ يما، جيب لنا ذبيحة للعيد، خل نوزعها. هاك، هاي الفلوس. تدللين يما. ها يما، بشر، وين الطلي؟ هذا الطلي يما. وينه يما؟ ماكو. يما، الفلوس ما كفت، جبت بس الفروه. يما، انا شو اسوي بيها الفروة؟ يما، تفيدك دواسه حلوة والله. كل عام وانت بخير. هسه راح اراويك الخير على اصوله.